السلام عليكم. ها نفهمكم اللي ديتو الزريعه، نفهم صحابي كيفاه. المبتدئين اللي ديتو الزريعه، جيب الزريعه نتاعك كيما هكذا، ديرها في الماء، ديرها في الماء 24 ساعة، ومن بعد واش دير؟ نحيها وروح جيب النجاره، جيب النجاره، جيب النجاره وحطها في النجاره وغطيها ب sachet كحلة، وبل شمخ النجاره نتاعك مليح، شمخها وغطيها. واحد سمانه تبدا تنبت. راهي كيما هذه مثلا راهي نبتت بزاف، هي normal غير تخرج العرق شوية برك، تخرج العرق شوية برك كيما هكذا، اغرسها، غير تخرج العرق شوية برك اغرسها. هذه راني سهزيت فيها، خليتها طولت. لازم تغرس هذا، هاو العرق، تغرس هذا هو الاول، تحطها نتايا هك في التراب في ال sachet 1 سنتيم كيما هذه، خرجت طولت، خليتها طولت في النجاره. ومن بعد واش تجيب؟ تجيب ساشيات، ساشيات كيما هادو الصغار، الا بغيت ديرهم في الدار تاعك كيما نقولوا في الحوش نتاعك كيما انا هكذا، جيب ساشيات صغار كيما هكذا، دير التراب. واش تجيب؟ نفهم صحابي، جيب التراب الاصفر هذا نتاع الصحراء، هذا الاصفر، هذا التراب تاع الصحراء هذا، وتجيب التراب الاحمر مليح، التراب الاحمر، ها التراب الاحمر، تجيب التراب الاحمر ها، وتجيب الغبار، ها الغبار، تخلطهم مع بعضهم. قال مثلا في الباسينه كيما هذه نقولوا حنا اللي ندير في الدار، تخلطهم في الباسينه كيما هذه كيما نقولوا التراب شوي، دير شوية غبار. قال مثلا دير برويطه، نقولوا حنايا برويطه تراب، قال مثلا كي دير في الارض ولا دير برويطه تراب، 5 براوط تراب، برويطه رمل الاصفر هذا، ونص برويطه غبار، هاهي نص برويطه غبار. وغرس في الساشيات نتاوعك، اغرس في الساشيات، ومن بعد دير الساشيات نتاوعك، ديرهم هنا، ديرهم تحت الظل كيما درك، ديرهم تحت الظل هكذا، ها ديرهم تحت الظل بين الظل والشمس، ديرهم بين الظل، ساعة يضرب فيهم الشمس، ساعة الظل كيما هكذا، هكذا تحت شجرة، تحت شجرة نقولوا حنايا هاك. واخدم اخويا، اخدم على روحك. وهذه اللي تخرج لك راهي تخرج ماهيش ملقمه، هذه شجرة نتاع ال pistache راهي تخرج ماهيش ملقمه. هذه 10 سنين درك كيما هاك غرسناها 10 سنين باه تمد لك الغلة، راهي 10 سنين، وما نعرف تخرج انثى ولا ذكر. الناس على راهم يديو فيها درك، راهم يديو، كاين اللي يلقموها وكاين اللي راهم يديو يروحوا يغرسوا، يروحوا يحوسوا. كي يروح يحوس في الجبل ولا هاو يديو شجرات كيما هادو، يقول لك انا ما نحوسش عليها، انا انثى ولا ذكر ولا على 10 سنين، المهم نغرسها وخلاص. شجرة تاع pistache هكذا راهم ما كيديروا. نتوما كي تديو الزريعه ها، على بالك انا درك عليها الطلب كثير ما لحقتش، على بها راني نبيع لكم في الزريعه باه تخدموا على رواحكم. راني نبيع فيها كيما هكا ب5000، هكذا ب5000 هكذا، ما لحقتش عليها. دير اخدم على روحك اخويا، على بها قلت لكم اللي راهو يتبع فيا في الفيسبوك هو اللي راهو يسمى او على بالو واش كاين واش ما كانش. خلاص هذه هي، ربي يعاونكم، ما كان والو خلاص. وزقيها ما تخليهاش تنشف، ديما ازقي. دوكا رانا داخلين في السخانه، ازقيها كل عشية، زقيها مليح، كل عشية زقيها مليح، ما تحطهاش في الشمس direct، حطها تحت الشجرة، ساعة تضرب فيها الشمس، ساعة تظل، ساعة هكذا، خلاص هذا ما كان. وهما راهم ينوضوا خلاص عادي، ها راهم ينوضوا، ها هذه هي، ما كان والو خلاص، سهلة خلاص. اللي بعنا لهم الزريعه جيب، شوف اللي بعنا لهم الزريعه جيب الرمل كيما هذا نتاع الصحراء، جيب التراب الاحمر هذا، وجيب الغبار، خلط في بعضاه، فهمت؟ خلط واغرس على روحك. هذا ما كان. انت دير بالشويه، ما ديرش بزاف، دير بالشويه، كل خطره خدم 100 200 قال هكذا، جيب بهم الوقت خلاص. هذا ما كان. كاين اللي يطلع الجبل يروح يحوس، كاين اللي يطلع الجبل يروح يحوس هو والعائلة تاعو، يغرسوا، يدير ساشيات كيما هادو يغرسوا. وكاين اللي يروح يعمر راسو، يروح حتى هو يقول لك حتى انا ثاني نروح ثاني نغرس، وهي رايحة. هذا ما كان. والجزائر كامل ردوها pistache، تربح، ربي يعمر ويثمر. وتحيا الجزائر. سلام.